هو أيضا يوم الشعر الأمازيغي. شعراء من مشارب هذه اللغة الجميلة حملوا مفاتيح عوالم الجمال الذي لا تفتحه أي لغات العالم. وسند لاباس سي القطر نلوراس كل هباث انت بسكرف خنش لاقلا نحتضن ديني تبسا البواقي رزون فوالنسن باش هذا السيلينا والنسن. هذه العوالم كانت الأوراس الأشم وبالتحديد خنشلة الذي نظمت يوما صدحت فيه حناجر الشوية. نتشني ستمز دياست ورعاذ هانك من الغرزات ورعاذ إسوين ون طبرات ون ذو سوريف ون أنو ير فلاسن ونشني أسير من غذيه مدور. الحاضرون رحلوا بالحاضرين إلى مملكاتهم، مملكة للحب وأخرى للوطنية وأخرى لمشاعر قد يحسن من يملكها فقط الإفصاح عنها. يظهر لي أن الجزائر كاملة تعيد النظر في تاريخها في هويتها وبدون عقدة بدون خلاف بدون نقدر نبني وطن، والمسؤولية تقع المثقف لازم ينتج. أنا عندي شعار نقول باللي اللي حب يبكي على الأوراس يدي نعطيه منديل، واللي حب يعاون الأوراس نعطيه قلم. هو احتفاء بالشعر والشعراء لا تهم اللغة بقدر ما يهم الصدق في قولهم، لكن يبقى الصدى جميل جدا عندما تكون كلمة أحبك هي حبيخشم.